كي كيدير داك الفيديوهات كيهضرش كاع وعنده الملايين ديال المشاهد، ولكن النصارى كيقدروا داك الشيء. بحال دابا نتفرجوا فيديو بحال هذاك يدير له جيم ويدير له غادي يعجبو داك الشيء. هادو لا العرب ديالنا عياذا بالله كيبقى غير كيتبع فيه. هذا ملي كتشري شي حاجه زوينه شي واحد كيبقى غير كيشوف كيقول واش بالصحه. كاش جا تجيب هذيك القيطه اللي كتطلع من الزرع هي سميه هو كتبرك عليه كنبرك عليه ما كيعجبنيش كتبرك هما لا هذا ديالنا واخا تعجبو الحاجه